قارنتك علي، قارنتك علي وي اللي يحكمون، قارنتك علي وي اللي يحكمون، ولقيتك يا علي مفرط بالاحكام. قارنتك علي وي اللي يحكمون، ولقيتك يا علي مفرط بالاحكام. شنو تحكم الدنيا وعرشك بساط، وشنو بجامع مقر القائد العام، وشنو عود اليتيم يكض لك الباب، اليتيم يروح يسكن دار الايتام. جا ما عاد هولا كض لك الباب، كون بصدره قنبر ساحب اقسام. كل شي يصير. قارنتك علي وي اللي يحكمون، ولقيتك يا علي مفرط بالاحكام. شنو تحكم الدنيا وعرشك بساط، وشنو بجامع مقر القائد العام، وشنو عود اليتيم يكض لك الباب، اليتيم يروح يسكن دار الايتام. جا ما عاد هولا كض لك الباب، كون بصدره قنبر ساحب اقسام. كل شي يصير، مدري فخخ البيت تحت مهرك يجوز يحط لك الغام. علي شعليك، علي شعليك اذا بالشام جوعان، دشبع حزبك ونعلة ابو الشام. تقضي الليل علي شعليك اذا بالشام جوعان، دشبع حزبك ونعلة ابو الشام. تقضي الليل تفتر وانت مسؤول. السياسي الزين كون المغرب ينام بين الناس. تقضي الليل تفتر وانت مسؤول. السياسي الزين كون المغرب ينام بين الناس. تخطب لا يا ابو حسين، على المفروض تخطب من ورا الجام. كثر نوق واطلع موكب وياك، وانشر على الدرب رماية اسهام. ناقة مظلله وتركبها ابو حسين، وعمار بن ياسر قاعدة قدام، وخل مالك الاشتر قبلك يفوت يقطع كون سير الشارع العام. عقيل كثر نوق واطلع موكب وياك، وانشر على الدرب رماية اسهام. ناقة مظلله وتركبها ابو حسين، وعمار بن ياسر قاعدة قدام، وخل مالك الاشتر قبلك يفوت يقطع كون سير الشارع العام. بدولتك هم كنت تنجز مشاريع، وهم تاخذ مقابل بصمة بهام. فضة وقنبرش قد يا علم طوك، يلا تعينوا بالبيت خدام. بدولتك هم كنت تنجز مشاريع، وهم تاخذ مقابل بصمة بهام. فضة وقنبرش قد يا علم طوك، يلا تعينوا بالبيت خدام. عقيل شراد منك حتى تشويه، اخيك هاد ضمة ظهرك حزام. قبل ماكو دمج والدمجة مولاي، علي سجله سياسي مهدم الاصنام. عقيل شراد منك حتى تشويه، اخيك هاد ضمة ظهرك حزام. قبل ماكو دمج والدمجة مولاي، علي سجله سياسي مهدم الاصنام. ايش عجب ولدك علي ما طلعوا ويفاد، تدزهم على البحر يقضوا لهم عام. ايش عجب ولدك علي، ايش عجب ولدك علي. عقيل ايش راد منك حتى تشويه، اخيك هاد ضمة ظهرك حزام. قبل ماكو دمج والدمجة مولاي، علي سجله سياسي مهدم الاصنام. ايش عجب ولدك علي ما طلعوا ويفات، تدزهم على البحر يقضوا لهم عام. دبر لهم عذر خلهم يصيفون بحجة مشوا دوره بنشر الاسلام. علي ايش عجب ولدك علي، ايش عجب ولدك علي ما طلعوا ويفاد، تدزهم على البحر يقضوا لهم عام. دبر لهم عذر خلهم يصيفون بحجة مشوا دوره بنشر الاسلام. علي تنطي الخبز تتلثم شبيك، كا ما كشفت وجهك للاعلام، كا ما صار بينا. علي تنطي الخبز، علي تنطي الخبز تتلثم شبيك، كا ما كشفت وجهك للاعلام، كا ما صار بينا الصار مولاي. وظل يا هليجي وقال انا ابو الثام. والسلام عليكم.